Guys، كي لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير نتوما كتشوفوا في الفيديو. المهم، جيت نتيستي معكم هذا البودينغ هذا ديال ال vanille، خديته من بيم. شحال الثمن ديالو؟ ما عرفتش، انت عارفه؟ شي 14 ولا 15. وقيلا 15. شو داك النهار في الكتالوج ديالهم. حلي حلي ما بين نهضر معاهم البنات. عرفتي شنو قال له؟ ما يشو عاود بديت تكب ليك، ماشي مشكله. بديت دابا، انا بديت سمول فيل، الى كلكم كنتو كتعرفوا تقريبا، حيت واعر الصراحه. ولكن بلاصة حنا تفرجنا في الحلقة الاولى ما كملناش انا وماما، ونقول لها شنو، اجي نضربوا واحد الطليله على سميتو The Vampire Diaries. ودابا عرفتي كتفرجوا فيه وتقولي واش غادي تعاود. نقول لكم نقدر، الا ماما تقنعات باش تفرج فيه انا نقدر نعاودو كله وما عندي حتى شي مشكل نعاودو وفرحات. يعني بالعكس، انا نقول اجي نتفرجوا. انا ندق، عطيني معلقه. Okay، شوفوا كي داير. ويتك ويتك، تق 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 تق. انا كيعجبني، راه كاين فيه حتى ديال الشوكولاط. احنا خدينا ديال ال vanille كما كتشوفوا. ايوا صافي، اري المعلقة نحطوها نوري لكم. شفتوا؟ اوه شحال ثقيل. اوه حبيت نعاود نذوق. بسم الله. عرفتي شحال كيعجبني؟ شحال تكون بحال هكا براق براق براق. انت فين ناشا. جاني بحال سميتهم، بحال المهلبيه. راه بودينغ مصيب بالنشا والحليب والفانيلا. واعر. زوين. كاين فيه حتى ديال الشوكولاط. واش ولي ولفي حنا كنديرو في ديال الشوكولاط. اه. واعر واعر بزاف. ايوا صافي اختي، تقنع فيك تفرجي في The Vampire كله. Okay. كله كله. شوفي راه بحال دابا نشوف. ها انت، انا نقول لك. بحال اسمعيني. أفلام تركية. بحال فيلم تركي فيه 40 دقيقه، فيه 178 حلقه، 178 حلقه، ماشي شي حاجه. ما ديهاش في 600 الاجزاء. شنو دابا كنهضر مع السيدة والسيدة جالسة كتاكل ما مسوقاش. ان شاء الله. دوك نتفرج سمول فيل ولا نتسناك؟ كيفاش سمول؟ نتفرجوا هنا وهنا، نمشيو من هنا نمشيو من تيقتك. تيقتك. انا بعدا تيقتك، شوفي مع الاخرين. ما نعرف، دابا نشوف. عرفتي دابا استراليا لقيتها اللي كانت هي كتفرج في هذا، انا بحال ما كانش ال vibe ديالي هذيك الساعه. هي ما كانتش باغا داكشي انا ديال كيعجبني normalement، انا كيعجبوني هاد الافلام هادو ديال الرعب، ديال السحر، ديال داكشي. انا اللي ولفتو ملي كنت صغيره، عقلتي بين كنا كنتفرجوا انا وياك بزاف الافلام ديال السحر. قبال. لا، لا. اه. Alors انايا تعجبني هاد style هذا، كنموت عليه. سبحان الله العظيم، لقيت اللي تفرجتي فيه انتيا، ما عرفت مالي انا. عرفتي شنو السي كان عندها مع البحر وداكشي فيه الضحك والنشاط وداكشي. بحال هرب وفاش ليا. وريتها The Vampire غير شافتو بحال هكا وتقول لي هادشي مظلم بزاف وتقول ما كآبة. ماشي بحال هي دابا. قالت لي الكآبة، وانا كنقول والله ما كآبة، هو مظلم ولكن ماشي زعما فيه الكآبة والبكاء دابا أنا والدراما. كنت بغيت لا. نجيب لراسي voilà السعاده. الطاقة الطاقة الإيجابية. Voilà إيجابية. وبنتها كتجيب راسها الطاقة ديال البسيكوباتيين. Voilà. داكشي علاش انا كنت واخا في البرد، يا الشتا والبرد عرفتي المانطا والبرد. شحال كيكون زوين فاش كتفرج فيه. كنتفرج افلام واعرين عقلتي. كنحماق على هاد ال série هذا. دابا هاد العام نشوف نخ عرفتي تفرجت فيه ويلي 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 كله ويلي. تفرجت فيه انا. وا صافي، ما سوقيش انا تعاودي. ماشي كله تفرجت فيه اللي كتفرجي فيه دابا انت. ايوا عاودي ليا. نسيت عليه. ايوا وراه نسيتها صاحبتي. شحال من عام صاحبتي، عرفتي شحال ديال الافلام انا تفرجت فيهم. ولكن راه نسيتي، هي ما فرجاش فيه. صافي، خاصك تكوني عاقلة على الاحداث. ما كاينش. بنادم غير كينسى كيعاود. ياك ما ياك عاقل ياك ماشي هو شي حاجة كتشبه ليه، حيت كاين ممكن راه كاين بزاف من بحال نفس ال style. انا راه هادشي كله ديال الرعب. امي كنهضر دابا كولي. هاي خلي عندك، فهمتي؟ دابا هادشي هذا بحال دابا هاد الفيلم هذا ديال الاخر، يمكن هو اللي ما عمري ما شفتو. سمول فيل هذاك اللي قبل منه. Non، حيت شفت انا غير سبايدر مان. سبايدر مان ايضو اضربك الضوء ايضو امولاتي اعطيني نتيجتي في اخر السنة تي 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 31 خرج. والله. داكشي ديال الحابه. دابا سمول فيل واعر البطل. واعر. ياك زوين صراحة البطل. زوين واعر. ايوا صافي، نخليكم دابا. نبداو نقولوا زوين ما زوين، سمعونا نقول لكم. واختي قول الصراحه، سمحوا ليا، زوين. دايما زوين. تا دايما زوين. واه. وتا الاخر زوين. زوين. وهذا شوية لا. على حساب دابا انت دابا شريفه، عزيز عليك ظريفة وانا ظريفة هي شريفه. ايو واحدة اوبست بالمهوسه لينا بدايما، وكان دايما ناضي. من حقك، من حقك، واعر. وتا هذا ظريف، هذا كتحسبي، هذا كتحسبي راجل. غنجاوبكم الاخر. واضح، هي مزيان مزيان، هذا نظر. ولا راه بصح. اه بصح. فهمتي؟ فهمت. ك série زعما ماشي كنهضر، كنهضر على série خوتي، هكا دير série. المهم غنحاول انني نتفرج في هذا العام حيت ما كاين ما يدار، قضية حامضه وباينه غيكون البرد اكثر من هذا. قال لك هذا العام هذا يكون برد اكثر من العام اللي داكشي فات. اللي بان ليا انا من دابا دخل البرد، وشوف شهر 8 ودخل له السما هادو البرد. اه بصح راه ما دوزناش الصيف. بزاف. الصيف اللي كنحققوا على راسنا، كنبقاو نتمشوا كندوبوا. اختي البركه، هذيك اللي داز واحد الصيف. زعما ما دوزناش، مولفين كندوزو شحال هادي، عرفتي راه كان حتى شهر العام اللي فات، شهر 8 وشهر 9 وشهر 10 و11 باقي باقي الصهد. الصهد، بقاو سخانين. اه بقاو سخان، سبحان الله العظيم. هذا العام دخل دغيا البرد، دغيا اللي هق مشى. كاين شوية السم تيكون مع داك 12 والوحدة، شوية ديال الصهد، واحد شويه كيك شي شوية كيقول لك bye bye. اه بصح. une fois كتوصل هذيك 3 العشيه، 4، تيقول لك صافي بسلامه، كتجي هذاك السمر عاوتاني، بالليل كيجي داك السم نيت. داكشي اللي كان دابا، لا دخل علينا البرد في شهر 8. في شهر 8، واصلا ما خرجش بكري، راه شهر 7 نيت وكان باقي بارد الحال، ما كان مخربق صراحة هاد العام هذا. المهم السلام عليكم. راه ما غنطيحش، والله ما غنطيح، خليهم بوحديتهم يمشيو، انا نسقي فيهم، كنشدو في كل ثانيه. كيف واعر. ها؟ كي جاك هاد الشوفي؟ كي جاك؟ واعر. امجد جوج بنات، اوه ناضي، راه كمل طريقه من الجهة الاخرى. هاد هادي كتسدي وهادي جهة كيلعبوا الخيل، كيبانوا واعرين فاش كتكونوا في واحد الكافي لهيها. دابا نصور عليكم، حيت مزير. ما كاينش كاع l'espace، ما نخلوش تطوع. راه داكشي اللي قلت لكم كنا قبيلات. شوفوا دابا قطعنا من تما جينا لهنا، ومن هنا كتمشيو هنا حيت زوينين تبارك الله، ما داروش لنا الطريق، باقي كما لكم الطريق. هانتوما طرزان، اوبا، ها هي هادي دايزه تعيب لنا، وراه هي l'autoroute. الحياة اصلا هاد الشيء يلاه زادوا، فهمتوا، يلاه زادوا قسموا جوج طرق، ما كانوش شحال هادي. اوبا اوبا اوبا، oui دابا على حسب ما حسبت انا لقيت راسي تمشينا 5000 وشي حاجة ديال الخطوات، وفي الكيلومتر ما شفتش الصراحه. عندك راه كيزلق. اوبا، تحت سيدي، صداع الراس. ما دابا هاد ال restaurant هادي restaurant café واعرة vraiment، بنينه، فايتنا جينا شحال من مره. حتى هي حتى الاطلاله ديالها واعرة بالمغرب، كتكون زوينة قدام هاد البلاصة ديال نيشان ديال الخيل، صافي واعرة كنحبها. خاويه. كتجي مع الغروب كتكون زوينة بزاف. صح، هي ما كيجوصلوش لها طاكسيات الصغار، خاصك طاكسي كبير هو اللي كيوصل ب 10 دراهم واقيلا، ولا الطوبيس هو كيحط حدانا النمرة 4. نمرة جوج حتى هي كتنزل. جميع النوامر كيوصلوا ليها الصراحه. جوج وربعة. ثلاثة ما كيوصلش. لا، ثلاثة كدوز حدا la gare. Okay. الحلفة فيه وصافي مسكين. كي جاك شعور وصلتي؟ ناضي زوين صراحة، انا فايت ليا جيت ماشي مرة ماشي جوج صراحة. لا، انا ما عمرني ما جيت. ديال ايام البرد صراحة، ايامات الليالي كنت كنجي هنايا مع صحاباتي كنديروا la marche، ولكن في الصباح بكري. والبرد، الموت البرد السم، ما كاينش هذيك صراحة هذاك الريح. لا لا، بوزنيقه اصلا ما كيكونش فيها الريح، ديما باش زوينة. صراحة واعرة. ايوا. ما لكن يمكن اول مرة ياك؟ اول مرة ما نجي. اول مرة. ما عمرني ما جيت على رجلي، كنوصل بكم كنحبس ان شاء الله. يامات بحال هكذا الحد. ودابا راه الساعة راه واقيلا شي 6:15 بحال هكاك. باقي الدنيا عامرة تبارك الله، وباقي الناس هابطين. باقي الناس دابا ديال الضحى هما اللي يلاه غادي يهبطوا. بزاف. هنايا داكشي. وديال هاد les quartiers اللي حداهم. هادو. الشراط وديك التخربيق. وداك الشاين داك الشيك. اما حنا راه هابطين من السلام. وهي من الورود. واحد. وانا هابطين. قالتي كتحسسوا تلقى وصلنا. صراحة زوين نمشيو نديرو ونخرجوا عاوتاني نرجعوا عاوتاني. شوفوا الاجواء. ماشي انا قلت لكم يلا هابطين، شي هابط شي طالع شي ما عرف راسو واش كيدير هنا بحالنا. جايين. عندنا هدف. ياك اختي عندنا هدف. Okay، وهنا كيكون هاد الالعاب. انا هو la marche. العاب هادو. نمشيو نكملوا. واخا عندك. نخرجوا جولة بناقص كاع نجيو نطلعوا عليهم ونمشيو بحالاتنا صافي. حتى النية ديالنا ما بقاتش كيف ما هي، دخلنا ما زعمنا. دابا شحال تكون الساعة؟ تقريبا 6:41. 41. هاي الأم حنونة الله. صراحة حال. راه باقي الحال، راه باقي الناس يلا شكون قبيت يلا جايين حتى 8 الولوش. انا بقيت هادو الناس هادو كيكونوا stand ديال الجرا ديال ال sport والكورونا اللي كتلابس وهي مزبوط هنا. زعما ديك اللعبة ما مفوكينش عرفتي، ولكن راه البحر سخون. سخون بزاف. انا كنت كنتصاب بينا ما شهر 9 غيولي ماشي شهر 9. المهم الاخر دابا راه غيولي بارد باقي واعر. لا لا، شوفي ديك النهارات فاش جينا كان هايج وكان في هاد الوقيته هادي قبل منها كان بارد، وصل هاد الوقيته هادي ولا زوين. دابا راه الخصوص. لا ديما في هاد الوقيته المغرب كيولي الماء زوين كيجر. حتى صافي ليش انا نوريكم الجو هذاك داير. ما يمكنش انا بعدا ما كنشوفكوش واش كتشوفوا ولا شي حاجة، ولكن المهم شوفوا كي كيبان الجو. واو vraiment شوفوا ليا الجمال والماج والناس. ماما غاده ليه؟ قلت لك غاده ليه؟ ما قلت لك زعما كيجرب لك الجهة الاخرى. Oui عندك حق. صافي دول الجو. شوف شوف شحال كيبان واعر. ديري 0.5 ماشي بعاد حتى انا اقرب. شنو غنمشيو بلاصة ماشي الناس. شتي كيف مزيان. كتباني مقابلك كيميدات. سيري، يلا سير. غطسي غطسي. Okay. صافي، خرجنا دابا. انت ما تسمعونيش، صوت بحال مجهد على صوتي، ولكن واعر. لبست فوطه. الجو واعر، الجو حبيت، عجبني حتى المايو بحال هكا. والله حتى جا ناضي. الله، عرفتي شنو هي؟ تمشينا دابا 6 كيلومتر، 6 كيلومتر و 9000 وشي حاجة ديال الخطوات. صافي، الناس فاش كيدوزو كيبداو يشوفوا فيا بواحد الذكر بحال ما عمرهم ما شافوا شي واحد كيصور. What the fuck، مالكم؟ واش نتوما مرض؟ راه عادي، بنادم كيصور، كيهضر مع تليفون. كيشوفوا فيا بحال كنهضر مع بحال شي مسطيه كتهضر بوحديتها، بحال هكاك، بحال انا ما هزش لي تليفون وغن poste الفيديو داك الشيء. المهم، oh my God، واعر الماء بزاف، حبيت. دابا باين نكون قدام المغرب. الله، لا شعور، حيدت الفوطه باش ما تفزكش. عرفت واحد الشعور، واحد الشعور هادشي زوين، هادشي زوين. بان لي حط ماما الفوطه، نحط لها الفوطه باش ما تبقاش معذباني. شوفوا السحاب شاك من وارين. Hi، كي جاك الجو؟ غزال ما شاء الله، والبحر، الماء سخون. غوتي بزاف، ما كنقدرش تسمع. غزال والماء سخون. واعر. واعر واعر واعر. وصافي، شوفوا معانا الجو والشميسه وحنايا. الجو والاجواء وداك الشيء زوين، تبارك الله. صراحة واعر. واعر. عرفتي شحال درنا دابا؟ 6 كيلومتر ونص و 9000 وشي حاجة ديال الخطوات، قلتها دابا لكم. غنرجعوا عاوتاني ان شاء الله نشوفوا. الله، نرجعوا. نرجعوا، صافي، نبقاو غاديين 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 تنوصلوا. وصلنا هو هذاك، ما وصلناش غنشدو شي حاجه. المهم اي حاجة غنصوروها لكم. صافي. يلا، bye bye. تمام. نشوف تاكسي ولا نشوف بان في تاكسي، بان في تاكسي، ما نقدرش نمشي هنا، تخوي الدنيا. شكرا حبيبه، شكرا. تاتي بصحة. Hi، المهم رجعنا للدار ودخلت دوشت، عرفتي واحد التحميمه فعلا تاركه انا وماما. ايوا صافي، شعري فكرت ندير ليه bouclé، زعما هو اللي حسن، ولكن ما تشهيتش داك ال bouclé اللي كندير انا ديما كيكون ها من الفوق. Non، بغيت غير داك ال bouclé ات اللي كيكونوا كيبقى الشعر على طولته، فهمتوا؟ صافي، درت ليه scrunchie واحد شويه. دابا غادي ندير ليه نيفكلاني، غادي ندير ليه هاد protecteur من الحراره، حيت دابا انا واخا كندير شعري bouclé باش نتفادى من الحراره، مع ذلك كندير ليه مسكين الحراره، حيت باش نشفو. حيت الا خليتو ينشف راسو كيجي منفوخ بزاف. دابا هاد الزغبه هادي شنو بغات؟ ايوا صافي، غادي ندير ليها بحال هكا واحد شوية هكا هكا. ما انا مولفه كنقلب شعري لقدام وكنبقى ندير، دابا ما درتهاش ديك الحركة باش نخليه على طولته، بغينا يبقى على طولته. بيو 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 بحال هكا. غنزيد ليه الجيل، كندير هذا ديال رضوان، نهزو واحد البركة منه هكا، نديرها هنا بحال هكا، صافي، ونديرو عليه واحد شوية بحال هكا. صافي، دابا غادي نشد هذا. البنات، تخيلوا معايا ما واكلاش من 2 تقريبا 2، مع من 1:30 2 بحال هكاك ما كليتش. من الفطور كنت خديت حليب وفيه دانيت، مع دانيت زعما الحليب كندير فيه دانيت و les glaçons وواحد البيمو، صافي، ومشينا درنا وتمشينا وداك الشيء كله وجينا وعملنا، وباقي لحد الان كنحس الحمد لله ما فيش شي جوع، في جوع عادي. المهم درت لي هذه هكا، غادي ندير اخر حراره، زعما اقوى حرارة واقوى حراره، لا، حرارة متوسطه واقوى سرعه. البنات، من مورا ما نشفتو، هانتوما شفتو بقى على طولته. المولف كيطلع ليا حتى لهنا تقريبا، خليتو على طولته. وهذا هاد الجهة دابا ما نشفاش مزيان، mais هادي نشفتها مزيان. غندير ليها دابا السيروم، سالا ليا ال sérum، alors غندير لها زيت جوز الهند. شوفوا، باش تاخذوا كمية معقولة غتخشيو صبعكم غير هكا فيها، وهادشي اللي خديتو في يديكم صافي بركه. علاش غادي ندير الزيت؟ باش صافي تهرس ليا داك الجهد ديال fixateur، ديال شو سميت هذا، المهم هذا ديال الجيل، حيت دابا الجيل انا كنديرو غير باش الشعر فاش نكون كنشفيه يبقى بالفورمه ديالو وما يتنفخش، فهمتي؟ حيت الشعر كيتنفخ الا نشفتوه بالشيشوار كيتنفخ كله، mais الا درتو الجيل ما كيتنفخش. كنتمنى تكونوا فهمتوني. وصافي. دابا صافي ساليت شعري. شو انا مولفه ديما كنديرو كيكون من هنا بادي و bouclé، mais دابا درت لي غير هاد التحتي. هذا جا فنيون، جا كتحسوا به جا بحال ديال البحر، تحسوا به الشعر ديال البحر. وانا ما تنساوش انا ما كنبوكليش وحده بوحده، كنخليه يتبوكلا الراس، زعما كندير غير scrunch، ما كنبقاش نبوكلي وصافي. الله، المهم جلده ديال راسها نقيه. درت لها ثلاثه الكوشات ديال شامبوان. استعملت شامبوان جديد ديال اللي كنت خديت، ما عرفتش قلتها لكم ولا لا. المهم خديت شامبوان ضد ديال الصباغه ديال الشعر مصبوغ ديال السيف واقيلا. دابا كتحسوا به الرطاب واعر حبيت. هوبا، شوفوا اللمعة فيه كي دايره، كلشي زوين. ندير دابا شي كريم، خاصني بعدا نجمع هادشي اللي هنا. عرفتي كتحسوا به في هاد الفوقي هذا، عرفتوا راه رطب جاي حتى لتحتي وكيولي bouclé، واحد البوكلات خفيفين، فهمتوا؟ كيجي جاي زويون. صافي دابا غادي نجمع هادشي. ويلي نسيت الزيت لا تخوا، كارثة هاد الزيت هادي لا تخوات. البنات شوفوا نصيحة من عندي، شوفوا خرجوا بحال دابا انا فاش خرجت اليوم مع ماما ومشينا للبحر وداكشي كله، واخا حنا في الاول ما كناش معولين نمشيو للبحر، ولكن فاش مشينا للبحر عرفتوا راه واحد الجو واعر. غير بقاو غاديين، واخا يكون البحر بعيد عليكم بقاو غاديين غاديين حتى توصلوا، وفاش توصلوا غتحسوا بواحد الراحة زوينه. كنتمنى تكونوا فاهميني. المهم غندير دابا نياسيناميد. نياسيناميد سالا ليا اصلا. فاش مشيت ديك النهار المينيسو انا وبابا قلنا لهم بغيت نياسيناميد، بغيت ناخذ هذا حيت سالا ليا، قالوا لي راه ما عندناش. سولت هذيك الخدامة تما قلت لها عطيني شي حاجة بحالو زوينة حتى هي ياخذوها الناس، قالت لي ال toner بلاصة نياسيناميد عطاتني ال toner. دابا وليت كنستخدم نياسيناميد وال toner بجوجهم، ولكن هو راه في الحقيقة راه ال toner ونياسيناميد لا علاقة، ال toner هنا ونياسيناميد هنا، هما في الحقيقة خاصهم تستعملوا بحال اللي كندير انا دابا، تستعملي ال toner، تستعملي نياسيناميد ومن ورا تستعملي ال toner. هي عطاتهم لي بالصيغه ديال كيتشابهوا زعما بجوجهم بحال بحال، ما كاينش شي فرق. لا خالتي كاين فرق، ماشي خالتي اصلا هي كانت بنت باقا صغيرة. المهم لا اختي راه كاين فرق. هذا toner واقيلا كيحيد les taches ديال الحبوب، التصبغات وداكشي كله. oups. اما نياسيناميد كيعطي لمعة، فهمتوا؟ كيعطي واحد اللمعة للوجه بحال كي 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 عرفتوا فاش كيكونوا التجاعيد وداكشي كله، هذاك هو l'effet ديالو. وين نصرفقوا هذا الوجه هذا مسكين. صافي دابا نشوف غادي ندير هذا الكريم من Yves Rocher. الله شحال طب، واه شد الرطوبيه هادي، شد الفنون. صافي دابا من بعد ما سالينا من البشرة ديالنا غنخليوها، غنسد هادشي بعدا ونردو بلاصتو. ابا صافي اخر حاجة غادي نديرها هو الجسد ديالنا. كان عندي هاد الكريم هذا ديال نيفيا، عندي هاد الكريم هذا من اوريفلام، وعندي مازال باقي، عندي مازال، عندي لا ما كريمات اخرين. المهم كريمات اخرين واقيلا كاينين في البيت نعاس اخرى. عندي مازال واحد الكريم كان شرا ليا بابا، وعندي كريم واحد اخر ديال Yves Rocher. دابا غادي نستخدم هذا ديال نيفيا، هو اللي رشقات ليا عليه. شوفوا البنات هاد الكريمات هادو تستخدموهم بالليل، ما تستخدموش شي حاجة بالنهار. وياكم لا تشوطوا. ونيفيا انا واخا كيقول لك ديال الوجه نقدروا نديروها في وجهنا، mais ما كنقدرش نديرها في وجهي صراحه، كنخاف، كنحس بيها باللي فيها الريحة ولا رطوبيه وعلى رطوبيه وعلى ريحه شحال فنه. Forever we together, nothing is better. To you. شو كتبت؟ غندير دابا، oui، غندير هذا. عرفتي هادي ريحتها شحال فنه، ما نعاودش لكم. وفي نفس الوقت فيها هذا ال brillant هذا، شفتوا؟ هانتوما نتوما شفتوا كي داير؟ صافي كيتستعمل اللحم هو تنحله. اوبا، مالك صاحبتي معكسه؟ واو واو على ريحه تحفة. oui ويلي ويلي ويلي، عرفتي كيعطي واحد اللمعة، انا واش كتشوفوا ولا لا؟ كيعطي واحد اللمعة زوينة. الله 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 الله. صافي دابا غادي نحل شعري. اوبا، نحل الثانية. اوبا، وغنشد هذا. هذا البنات ديال hair perfume، okay. oops، هذا ديال الشعر، هذا سميتو ريحه الشعر، ولكن واحد الريحة اوف اوف اوف، واحد الريحة واعرة. كنرشو شعري بحال هكا وقت ما كنخرج من الدوش، خلي واحد الريحة فيونه، غير كتحركي شعرك كتلقى الريحة فيه، خصوصا في الايام المدرسة. عرفتي vraiment في الايام المدرسة تخلي معاك كتبقاو تحركوا شعركم والريحه اوه كيجي داكشي زوين. ايوا صافي، عندي ال résultat ديال شعري، حبيت صراحة. ما درتش هذيك اللي كتكون منفوخه من هنا ولا حتى شي حاجة، خليت عرفتي درنا هنايا، دارت معاهم صراحة، ماشي انا درت معاهم. المهم قولي لنا انت اللي عارفه. الروز glacé ودرت la sauce béchamel بيضة، ما بغيتش ندير فيها شي اخر. وبالنسبة للصدر ديال الدجاج كيف العادة. نقامه بحال ديال الشوا ديال ديك النهارات. ايوا رجعوا ديال الشوا ديال هذاك النهار. تومة. قلت لكم سيروا شوفوا داك الفيديو ديال ديك النهارات وديك الساعة غادي تشوفوا. فيه تومة وفيه هذا فيه المطعم. هذا فيه مطاط، okay. درت التومه ضروري، عرفتي التومه هي هي كلشي، هي السر هي ديال البنه، هي كلشي. البنه هي كلشي، حيت هاد الاطباق normalement اطباق شرقية، والشرقيين كيكثروا بزاف ليقامه وكيكثروا حتى التومه، معروف من عندهم التومه وليقامه. واعر. اوه. ويلي ويلي ويلي، عرفتي شنو درت؟ ماما عطاتني حاجة ما خلطتوش، شنو نشوف فمي. ماشي مشكل، لا خلطي. غنكون واعر، عرفتي ما يمكنش شحال بنين. وبالنسبة قلت لكم la sauce، درت la sauce ديال هذيك soya sauce. Soya sauce. الخيرات. مذاق الفطر صافي، والثومه والمطارد بوحديتو صافي، هادشي اللي كاين. البزار الملحة والتحميره صافي. واعر. المهم واعر. عرفتي راه vraiment جانا الموت ديال الجوع من الصباح. المهم البنات حطيتكم في هاد الاحتياط حيت بغيت غير نصور لكم خفه نزربن dépanner وصافي. شوفوا خديت هذا من بيم قبيلات، ولكن ما عمري ما دقتو الصراحة وما عرفتش الثمن ديالو بشحال. انا غير غنجربو معاكم، ولا كان زوين نتوما ديك الساعة سيروا خذوه، فهمتوا؟ ديك الساعة عرفوا نتوما ثمنه، قولوا لي بشحال داير. 26. 26، okay. انا ما عرفاش، ما رديتش البال، ماشي ما رديتش البال، هما اللي ما كاتبين. اوه، هكا جايين بهاد الديكورات هادو، فيه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، فيه خمسة ديال الحبات. عندي شكل داير دخل، فيه خمسة ديال الحبات. نفتحو معاكم. 95 كره. ريحة شكلاطو ناضي. راه براونيز. مكتوب عليه براونيز. نفتحو نشوفو هاكي كي جاي. شوف، واش كتشوفوا ولا لا؟ المهم. ولكن صحي صايب. اكيد. بزاف. عطيتها طفل كبير باش عرفوا انايا واعره. واعر بزاف. بسم الله. المهم design. منين واعر. باينة صحي، ما فيهش الكالوريات بزاف، باين هذاك la marque ديال. واعر الصراحه. راه مكتوبة براونيز. ما عرفت شحال الكالوري فيه، ما كاتبينش، ولكن راه واو، وحبيت شوكولاطو بنين. شكرا. كل حبه وقيله، كل حبه هي، كل حبه وقيله فيها 205، 202.5 غرام. ونشوف اسبانيا. المعلومات وصافي. نعم. اللي خدا يقرا المعلومات. لا، خليني نشوف. تحسي به ماشي حلو. ماشي حلوة صراحه. ماشي ناشف. وما ناشفش. دابا عرفتي مع شي كاس ديال القهوة مسوسه قول. ما اصلا كتشوفوا، ولكن المهم شو كي داير فنيول. مالك. اه مالك صح، بنينه. شوف براونيز راه يلاه جابو جديد، ما عرفتش. ويلي ويلي ويلي، واع واع، بنين. اشوف paquet ديالو. شوف غير فيه 160 كالوري كل حبه. ولا حبه. وصافي. المهم girlies، دابا مشيت صافي غسلت سناني. دابا واقيلا شي 3:30 بحال هكاك، قربت 4. تفرجنا انا وماما في ثلاثة الحلقات من سمولفيل، زوينين. شوفوا ال série صراحة زوين، ماشي ما خيباش، زوينه. صافي، هادشي اللي كاين. وكلارك، كلارك واعر، كلارك زوين، vraiment جمال. وصافي، هادشي اللي كاين. كيف ما قلت لكم، حكيت سناني، رطبت عاوتاني يديا، حيت انا فين ما كنحك سناني كنحس بيدي كينشفوا، ما فهمتش كيفاش. وصافي، هادو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش like، abonner. bisous ليكم، سلامه.